عسلامة ومرحبا بكم في قناة سفرة طيبة. اليوم حبيت نشارككم بالطريقة اللي نطيب بها رز الجربي، يجيني بنين وخفيف وما يتعجنش. فإذا تحبوا تتعرفوا على الطريقة ما عليكم كان تتبعوا الفيديو للآخر، وما تنسوش إذا عجبتكم الرسالة انكم تشجعوني باللايك وتشتركوا بالقناة. وتوا مبقى كان نخليكم تتعرفوا مع المقادير وكيفية تحضير الرز الجربي. فللرز نستحقوا 2 رباطي معدنوس مع ربطة سلق مغسولين ومستقطرين، ربطة متوسطة بسباس وإلا حلاوة، راس كبير بصل، كاس زيت، الحم، كعبتين سفنارية، كعبة بطاطا، 2 كيسان وشوية روز. للبهارات نستحقوا 2 مغارف كبار معبيين طماطم معجونة، هريسة، فلفل وملح، تبل وكروية، زنجبيل وفصوص ثوم، كركم ونعناع شايح. نبدو على بركة الله. نخلطوا الخضرة متاعنا الكل مع بعضها، والكمية هنا تختلف من عائلة لعائلة حسب عدد أفراد العائلة متاعنا. هنا اللحم نجمو نعوضو كيما بصدر الدجاج ولا بالكبدة، ولا نقصوا معها اللحم شوية شحم وإلا بالكالامار، والتوابل على حسب الذوق. نجمو نضيفوا له زاد الجلبانة تكون طرية يجي بنين، ونزيدوا له زيت كاس. نخلطوا الخضرة متاعنا الكل مع بعضها مع الفحات متاعها، وما نترددوش انه نذوقوا الملوحيه متاعو، خاطر النجم يكون نقص شويه ملح ولا نقص شويه طماطم ولا اي نوع من التوابل. نضيفوا له ما نترددوش ونخلطوا بالطريقه هذه. بعد ما كملنا خلطنا الخضره متاعنا الكل، اغسلنا كميه الروز اللي هما كما قلت 2 كيسان وشويه روز، واستقطرتهم ونكمل نخلطهم مع الخضره. في الوقت هذا حضرت المقفول متاعي، حطيته على النار، صبيت فيه إترة وشويه ماء ونصف قارصه باش ما يكحليش المقفول متاعي. ونكمل الرز نخلطه. نجيب الكسكاس متاعي ونحط فيه الرز بالطريقه هذه. وقت اللي يغلي المقفول ويخرج الدخان متاعه هكا، نحط عليه الكسكاس ونخلي تطيب الرز معنا سله سله على نار متوسطه. كما تشوفوا الرز يجي كعبه كعبه ما يتعجنش، والسر في هذا انه كميه المعدنوس تكون اكثر من السلق. وديما نحركوا الرز متاعنا كل مره نحركوه. وتو نبقى كان نقدموا الرز، وان شاء الله تعجبكم الطريقه وتجربوها. والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله.